ثاني ودرت فيديو انا دوكا، ثاني ودرت فيديو يا زلمة. يو 4 شهور يا زلمة. الناس كي تبدا تطلع شو الفيديو الاخر جاب لي 100 K وتكمل، انا وش ندير؟ نحبس. حبست. شاهد بداية النهاية. 4 شهور يا اخو، وين كنت؟ كذبة نقولها لكم باش تامنوني. شوف شوف، بس ما كاين بزاف احداث صراو. شو اولتها راني نقرا صح. وين كان؟ اش كنت داير؟ انا كنت نرقد، قلت 24 ساعة. واش كنت داير يا اخو؟ انا والله ما على بالي كيفاش جازوا 4 شهور هكا يا اخو. اقسم بالله اني شافي غير ما حطيت الفيديو 4 شهور déjà يا اخو. دوك انا والله ما على بالي واش ندير لكم دوك. انا حق ربي ما على بالي واش ندير، يا ندير jeu يا ندير لعبة. اصبر نشوف واش عندي في ال PC وخلاص. اصبر، شو عندي؟ Valo، Valo خلينا منها، والله ما على باليش، دوك نشوفها معاها. عندي واحد ال jeu تاع رعب Roblox. شكون حمار اللي يحضر فيديو على Roblox يلعبها؟ ماما افريكا، on est là، on est là. Hollow Knight عندي من دربع، عندي Counter Strike. علاش Counter Strike؟ خلينا يا خو. GTA fuck، Brawlhalla، Among Us، كاين Minecraft تانيك. لا لا تقولي نمشي لكم ولا لا. لا يا خو، جيت نهضروا شويه يا خو، نقصروا يا خو، نلعبوا نقصر يا خو. لكم على غفت 4 شهور فولا. مثلا قلت لكم بلي ما كاش سبه نقدر نقنعكم بها يا خو. حق ربي غير زامل، انا نخمم عليك كاش كذبه، ما كاش، والله ما كاين يا. انا ما حبيتش ندير فيديو، انا اللي وليت خلاص يعني شو نلعبوا شويه هذا ال jeu تاع رعب يا خو. انت تبان انت. المهم القصه تاع ال jeu، قال لك ما نط بالليل يا اخو، كان راقد هاك شايف. قال لك جعت جعت، انا نحب ناكل. قال لك نروح الكوزينه، ماش قادر نرقد، انا نحب ناكل هكا. قال لك انا حبيت نطيب هاد الاندومي فوق الطابله صح. قال لك الاندومي وحده ما حش تكفيني باش نشبع، قال لك خصني زوج. في الفريجيدار دم يا خو ياسين، راح تلقى اندومي في تواليت خو. ايه لازم نخرج نروح لبرا ونشري وحده. okay، من الحانوت ما كشفت، ما نقدرش ندير sprint. المهم خواتي بين ما نوصل الطريق. المهم يا خو جوزت 4 شهور كان انتيك يا خو، كان معمري. خلاص وصلت الحال. السلام عليكم، خصني اندومي. عفوا اتصلوا بك. المهم اخو شحال يهدر يا خو، انا اندومي، خلينا نروح يسا. استغفر الله يا ربي. المهم خلينا نجوز يا خو. ايش تخليني نجوز يا خو؟ باك. المهم انا شريت اندومي انتيك. المهم مول الحانوت قال لك ما كاش اندومي، قال لك ولي غدوه يا خو، قال لك ما كاش اندومي. What the fuck، كاين زوج. قال لك علاش كاين زوج اندومي في الدار يا خو؟ واصلا ما شراش خويا، نطيبوهم يا خو. وجد وجد. قال لك نسى يشري الماء باش يطيب اندومي يا خو. ريك السلام عليكم يا خو، نسيت نشري الماء، عندك الماء يا خو؟ مول الحانوت قال لي وراه صاحبك؟ قلت له واش من صاحبي؟ قال لي البنادم اللي كان واقف قدامكم قبيله كي جيت تشري الاندومي، وكان واقف قدامك ولابس كحل، وقال لي بلي راني نعيش معاك. قلت له بلي راني برك نعيش وحدي وما نعرفوش. ايه انا جديد في هاد البلده، ايه انا جديد هنايا. هذا هو هذا هو يا اخو، خويا سبيا يا اخ العزيز يا اخو، تعرفني يا اخو؟ مسوي خاوي هذا، مسوي فيها صديق. نلقى الباب محلولة ولا بسم الله. قال لك خص من طيب الاندومي يا اخو. اوه تطفى وحده ولا راح تريسيتي يا اخو؟ لا لا يا اخو. طفل صغير، طفل صغير طقطق يا اخو ياك. طفل صغير. الاندومي ال deuxième شحال باش طيب؟ شحال باش طيب؟ ماشي نشوف qualité. Normalement 40 ثانية نلقى هكا. 3 2 1. Oui قال لك تحط كرسي، حطوه هنايا باش تاكل. غادي نولي نحطو الطبسي، نحطو النودلز. Oui بسم الله ناكلو. قالك كان نشري jus حتكون خير. حنخير اذا ناكل برك وخلينا من jus ولا نروح نشري jus. نشري jeu يا خو عندك. هاي ريقل، هاي نروحو نشريو jeu يا خو، عندي حتى اشكال يا خو، ما يخرجليش السيخونة برك. رايح نشري jeu نعرق يا خو، راني خايف يا خو، ما نكذبش عليكم. السلام عليكم. كيف تحيو يا خو، هذا هو اللي كنعس فيه من قبيل، استغفر الله يا ربي. هم بصح نشري jeu يا خو، الباب خليتها مفتوحة، ما كان تقول لي صح. الدنيا هي مقلبة، الدار هي مقلبة عزيز. ومن بعد او قتلك السيد هذا ما باليش، و no this just like a predator victim, bad ending, risky. خوتي ولا واش رايكم نلعبو Roblox؟ لا Roblox انتيكا يا خو، نتوما تحقروها يا خو، والله غير Roblox غير انتيك يا خو. دار واحد ليما يا خو تحير يا خو، تقول ما راكش في Roblox يا خو، تقول في jeu واحد اخرى كاع يا خو، واحد ال graphique شريك. ماشي دوك ندخل نوريكم. والله Roblox غير هايلة يا صح. لازم ما توقفش فوق هاد الاحمر، راك شفت الاحمر، هاد الاحمر كي توقف فوقو تموت. هذا oui كملت، oui. هادي سهلة، هادي تمشي برك يا خو، اقسم بالله غير هايل. او هادي صعيبة هادي ياك، والله غير صعيبة يا خو. لازم تاني لازم تقش الاحمر بتاع شغل ليك شحال عالي. اوه ظهر كملتها. اوه هادي صعيبة. طحت. بصامت هذا ما يروحش. هيتي زعما مش نكمل زعما. زبالة نجي غامض خاوتي ياك. المهم خاوتي ما عندي ما نلعب دوك انايا يا. المهم قلنا واش نديرو الفيديو الجاي، parce que ما عندي حتى idée نديرها حق ربي يا خو. ليك ال idée اللي درتها دوك دي idée يا خو يسموها الناس. المهم يا خو شوف لنا كش فكرة يا خو. واحد دوكا راه حياته. المهم تلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، تهلاو ليكم.